Bonjour les étudiants de SMP6 parcours mécanique énergétique. اليوم غنديرو واحد ليكزارسيس ou bien واحد تيدي ديال mécanique دي fluide. Première TD concernant quoi? La relation fondamentale de la statique des fluides incompressibles. Les produit la relation générale ou bien la loi fondamentale de l'hydrostatique. Donc sujet بطبيعة الحال تيدي غادي نحطها لكم في الديسكريبسيون اللي بغا تيليشارجيها PDF. Le baromètre de Huygens comprendre une cuve à mercure هو الزئبق on note S la surface libre de mercure 1 en contact avec l'atmosphère. Donc هذه هي السورفاس ليبر ديال المركور اللي هو هذا بالاخضر. دونك هذه هي السورفاس ديالو S. Le tube barométrique comporte un renflement. Donc هاد التوب هذا فيه واحد الغونفلومون مقوفلي من هنايا. Donc de section notée S1. دونك هذه هي S1. السورفاس ديال هذا هي S1. والتوب وهاد التوب هذا السورفاس ديالو S2. حيت قالك هنايا S1 كبر من S2. Le mercure monté jusqu'au niveau 1. Il est surmonté par la glycérine dont la surface libre est au niveau 2. L'espace au-dessus dans le reste du tube est pratiquement vide. Donc هنا الفيد هذا vide. La pression de vapeur saturée de la glycérine est négligeable. Ça marche. دونك هنا شنو تيقول لك في الاسئله. دونك الشكل الاصلي هو هذا à pression atmosphérique. قال لك la baromètre est soumis à la pression atmosphérique notée PM. دونك هنا البريسيون اتموسفيريك اللي هو اللي على برا. on note H1 et H2 les hauteurs respectives de niveau 1 et niveau 2 par rapport à l'origine pris au niveau de l'interface mercure R voire tantôt figure 3. هكذاك. دونك هذا الانترفاس الاول هذا ليغ اللي على برا. دونك الانترفاس الاول هو mercure R وهذا الانترفاس هذا الانترفاس الاخر اللي هو شنو هو mercure glycérine وهذا الانترفاس هذا اللي هو glycérine vide. Ça marche. Donc on va l'appeler ça point A. Le point A. Est-ce que c'est clair? On va l'appeler ça B et ça C. Les interfaces. Ça marche. Donc on a déterminé l'expression de la pression atmosphérique en fonction des masses volumiques et des différentes hauteurs. Alors on a غنطبقوا la loi ديالنا. دونك ديجا انت غتكون قاري الكور وكذا و شنو تيقول لينا لا لوا ديالنا لوا جينيرال كيقول لك البريسيون بلس لا ماس فوليميك فوا جي فوا زد او بيان الهوتور نديرو اش إيكالا كونستانت يعني البريسيون بلس غو جي اش هنا راه تيساوي نيت البريسيون اللي كاين هنا بلس لا ماس فولوميك فوا جي فوا اش. دونك هنا نابليكيو غادي نشوفو البلان ديالها بحالاش. قلنا ان لا لوا فوندامونتال دو ليدروستاتيك هو لا بريسيون بلس غو جي اش est égal à constante. C'est ça qu'il faut retenir par cœur. Une fois تشوف la loi fondamentale de l'hydrostatique غتحط هاد العلاقة هادي. دونك هنايا
غناخدو غنشوفو هاد البوان هذا، هاد البوان هادي بوان ا. الانترفاس ديالها ميركور ار. البريسيون كي ابليك على فلويد ديالنا هو البريسيون اتموسفيريك، يعني غنديرو بريسيون اتموسفيريك بلس لو ماس فوليميك ديال اين فلويد. هنا فلويد كاين هنا كاين الميركور، يعني غنديرو غو ام فوا جي فوا اش. الانترفاس ديال هادي فين كاينه في زيرو، يعني ما عندهاش واحد لو تور زيرو، يعني فوا زيرو تيغالا كوا. غنشوفو البوان بي، غنشوفو هاد البوان بي هادي حتى هي. كنشوفو الفلويد، كنشوفو دوك لي بوان الفلويد اللي بيناتهم هو اللي تنديرو ليه الغو لا ماس فوليميك ديالو. يعني ما غاديش تجي تاخد ديال لا ماس فوليميك ديال هاد لا ماس فوليميك ديال الفلويد اللي بين لي بوان اللي خديتي. يعني عندك بوان بي، يعني غنديرو بي بي ايكال لا بي بي ايكال لا بي بي بلس غو لا ماس فوليميك قلنا ديال الميركور بلس بلس جي. ولكن عندها هذه عندها واحد الهوتور اللي هو شنو هو، اللي هو اش ان صامارش. دونك هنا كيف ما كتشوفوا هذه غتمشي للزيرو، غتبقى لك بي اتموسفير ايكالا كوا ايكالا بي بي بلس غو ام جي اش ان. دونك هنا غادي نحددو شنو تيبان لك لا ماس فوليميك جي اش ان بي بي. هما قال لك بي اتموسفير كون فونكسيون دو كوا، en fonction des masses volumiques et des différentes hauteurs. masse volumique et des différentes hauteurs. يعني هاد بي بي ما خصهاش تبقى لينا هنايا. غنشوفوا عاوتاني كيفاش غادي نجبدوا هاد بي بي. دونك هنا بي بي وغنشوفوا بين اونتر هاد لي بوان هادو بي بي. دونك غنطبقوا نيت لا لوا ديال الهيدروستاتيك بي بي بلس. دابا اجي معايا دابا حنا دابا اونتر هاد لي بوان هادو اين ماس فوليميك غنديرو ندير الجليسيرين. اسكو سي كلير؟ شتي فين الديفيرونس فين كاين؟ دونك هنا غنديرو لا ماس فوليميك ديال الجليسيرين فوا جي. اين هوتور كاينه بي، كاينه في اش ان ايكالا كوا ايكالا البريسيون في بوين سي. البريسيون اللي كتطبق اللي بين الانترفاس ديال الجليسيرين والفيد بلس لا ماس فوليميك ديال الجليسيرين، ماس فوليميك ديال الجليسيرين ça marche. لا ماس بي سي بلس لا ماس فوليميك ديال الجليسيرين فوا جي فوا اش. كاين اش فين كاينه السي؟ كاينه في اش 2. يعني غنديرو اش 2. هنا قال لك اسيدي هاد بي سي هو البريسيون في الفيد. طبيعة الحال تنعرفوا ان البريسيون في الفيد راه نول، الفيد راه ما كاينش شي بريسيون. دونك بريسيون بي سي غادي يمشي زيرو، ما غاديش تبقى. اسكو كلير؟ دونك بي بي شحال غتولي تساوي لينا بي بي؟ دونك غتولي غو جي، غنجيبو هادي هنايا غو جي فوا جي وغادي نعملو اش 2 موان اش 1 سا مارش. دونك هاد بي بي غادي نعوضوها هنايا. فينالمون بي اتموسفيريك ايكال دونك هنا جي فوا غو جي سبقتها بجي في اش 2 موان اش 1 بلس لا ماس فوليميك دو ميركور جي اش 1. هذا هو بي اتموسفيريك ديالنا. سي كلير؟ ندوزو للسؤال التالي. السؤال التالي تيقول لك اون بيريود دو بو طون la pression augmente. On notera la nouvelle pression P atmosphérique prime. La variation de la pression delta P égale à P prime moins P. Donc هنا تيقول لك بحال هاد البريسيون هذا تزاد، يعني تزاد الا تزاد يعني الا تزاد البريسيون غيدفع هاد الفلويد هذا
الا دفع هاد الفلويد هذا غيطلع هاد الفلويد بحال داكشي بومبا، دفعتي هنايا راه غيطلع هنايا، وإلا طلع هذا حتى الجليسيرين غيطلع. اسكو سي كلير؟ يعني غادي يكون واحد ديفيرونس ديال لي هوتور ou bien واحد ديفيرونس ديال لا بريسيون. qu'il va être l'évolution des différentes interfaces marqueur R marqueur glycérine vide. donc هنا marqueur R اللي هي هادي قلنا انها غادي تهبط حيت تزاد البريسيون، دونك غادي تهبط. اسكو سي كلير؟ وملي غتهبط، ملي غيهبط هاد الفلويد، هاد الانترفاس هادي اللي هي ماركور غليسيرين غادي تطلع. سا مارش. بطبيعة الحال ملي غيطلع هذا حتى هاد الغليسيرين غيطلع، دونك حتى الغليسيرين فيد غادي يطلع. سا مارش. دونك هذا هو السؤال على هذا، غير تقول لي سي دي زيكسبريسيون صافي، تكتب لي تما قول لي هذا هبط هاد الجوج طلعوا صافي. دونك هنايا اون نوت لي نوفيل اوتور دي فلويد. دونك هنا خاصنا نرسمو واحد الشكل عاوتاني، نعاود نرسمو الشكل A0. دونك كيف ما كتشوفوا هذا هو الشكل الجديد. الشكل الجديد هنا قلنا هنا داك البريسيون اتموسفيريك تزاد، وفي الاول كان الماركور عامر، كان هذا الكيوب هذا عامر حتى لهنا، ومن زاد البريسيون ملي دفعنا بحال هكتي، ملي زاد البريسيون بحال دفعنا الماركور لتحت. دونك ملي دفعنا هذا لتحت طلع هذا داك الهوتور اللي كان فيه الماركور هنا طلع باش طلع بواحد الاش 1 بريم، طلع باش 1 بريم. وملي طلع هاد اش 1 بريم، ملي طلع الماركور باش 1 بريم، زاد دفع الجليسيرين زاد دفعو، كان هنايا كان الجليسيرين هنا وتزاد دفعو بنفس المسافه. دونك هنا اش 2، دونك هنا اش 2 بريم طلع بواحد اش 2 بريم. اسكو سي كلير؟ دونك هنا قلنا ان هذا اصل المعلم. دونك ملي هبط باش موان اش باش هبط، حيت هنا بحال هكتي هنا البلوس، حيت هنا زيرو، دونك ملي تهبط موان. اسكو سي كلير؟ هبط موان اش. سا مارش. دونك هنا شنو تيقول لك؟ قال لك دوني ليكسبريسيون دو اش بريم en fonction de delta h de i des surfaces avec et l'expression de h1 prime en fonction de h1 delta h2 et des surfaces adéquates.